السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة تاعنا نجمع 20,000 درهم في مده ديال 60 يوم. اليوم ان شاء الله غادي نمشي نشوف كيفاش ندير نصيفط للسيد ال commande ديالو، ومن هاني نعرف كيفاش ال plan، شنو هي الاجراءات اللي كيتموا باش الا طلب لينا شي واحد شي حاجة نصيفطوها ليه ان شاء الله باذن الله، وتكون في امان ان شاء الله. هادشي اللي كاين، هادشي اللي غادي نشوفوا اليوم ان شاء الله. المهم الاخوان، يلا خرجت من عندهم دابا، يلا خرجت من صحاب livraison. قالوا لي خصني ندير l'inscription في ال site عندهم. هادشي اللي غادي ندير، غادي نمشي نحاول ندير l'inscription دغيا ان شاء الله باذن الله باش نعاود نمشي نصيفط ليه ال commande. خصني ما نتعطلش على الدري مسكين، حتى هو الا بغى يدير شي حاجه، الا بغى يترزق الله. هادشي اللي كاين. المهم ان شاء الله غادي نمشي، هادشي اللي غندير، غنمشي ندير l'inscription، غنوريكم كيفاش ديروا حتى نتوما l'inscription بالنسبة للناس اللي ما عارفينش بطبيعة الحال، حيت راه المهم كاين اللي عارف. نشوفوا les tarifs اللي كاينين تمايا واش مزيانين لينا، وهادشي اللي كاين ان شاء الله باذن الله. واللي بغى شي حاجه، كما كنقول، اللي بغى شي commande ولا شي حاجة يسول فيا نصيفط ليه ال commande ان شاء الله. حتى انا نيت ان شاء الله غادي نحاولوا ندخلوا شي سلعه اخرى عاوتاني باش نحاولوا نروجوها، الحمد لله. بالنسبة للقبيلات، راه كنت في المحل، راني بعت تقريبا واحد شحال، تقريبا بعت واحد 11 البارفان، 11 البارفان الحمد لله. بعت 9 بوحدهم وجوج بوحدهم. 9 كنت بعتهم ب 160 درهم، واخا الحمد لله، واخا الربح فيهم قليل ولكن الحمد لله. المهم حنا نتعاونوا بيناتنا، اللي بغى مثلا يبيع، اللي بغى واخا يكون عدد قليل، غير هو يكون في بلاصة اللي قريبه ليا باش الا صيفط ليه. دابا بالنسبة للناس اللي كيبغيو مثلا السلعة وبلاصه بعيدة شوية كيكون livraison فهمتي طالع واحد شي شويه، وبالنسبة للناس اللي قراب ليا راه نقدر مثلا هنا اللي في مدينتي بحال داكشي اللي بحال هادو اللي جاو عندي، بعت لهم واخا العدد قليل وداكشي، ولكن المهم فهمتي livraison ما غاديش يتزاد عليهم. بالنسبة علاش انا كنقول لكم مثلا اللي بعيد شي شوية ياخذ واحد شوية ديال ال quantité، حيت الا خديتي غير قليل غتجيك livraison كثيرة فهمتي، donc الربح غيكون قليل واحد شي شوية. من غير الا كنتي غتبيع بال détail، الا كنتي غتبيع بال détail ب 20 درهم ماشي مشكل واخا تاخذ داكشي قليل. وهادشي اللي كاين، وان شاء الله راه غادي نحاول انني نلقى شي شركة نتاع livraison اللي يكون livraison ديالها مثلا في الثمن ما غاليش بزاف، باش اللي بغى يربح منكم ان شاء الله نخليوه يربح. 9 بعناهم ب 110 دراهم، وبعد جوج وحدين اخرين ب 30 درهم. هي مجموع هي دابا عندنا 140 درهم، 140 درهم نزيدو على داكشي اللي عندنا. وهادشي اللي كاين الاخوان. صراحة غادي نحاولوا نتحركوا ان شاء الله في les parfums، نتحركوا في هادشي ديال الاشهارات. وشكرا لكم على الدعم ديالكم الاخوان، شكرا على الدعاوي ديالكم الزوينين، والله يسر الجميع، وحنا راه بيناتنا ان شاء الله غادي نتعاونوا حتى نوصلوا لداكشي اللي بغينا. اذا الاخوان انا وصلت، غادي نحاول ندير l'inscription دابا ان شاء الله باش ما نتعطلش ان شاء الله باذن الله. هادشي اللي غادي ندير دابا. donc بالنسبة للاخوان، الشركة اللي غادي ندير فيها l'inscription هي Ozon. donc غادي نحاولوا ان شاء الله نديروا l'inscription، نشوفوا كيفاش ال plan ديالها. المهم نسالي هاد المعلومات هادو ونشوفوا ديك الساعات شنو كاين. المهم الاخوان، من بعد ما ساليت l'inscription، المهم كتبت داكشي كامل، لقيت كاع المعلومات اللي طالبين مني، صيفطوا لي واحد l'email باش عاوتاني نعاود نعمرو ان شاء الله. هادشي اللي غادي ندير، نمشي نعمر داك l'email ونشوف اش غادي يقولوا لي عاوتاني. المهم الاخوان، بالنسبة ل l'inscription راه باش دوز ليا، هادشي علاش واقيلا غادي نمشي نصيفطها غير في Cash Plus، نمشي نشوف Cash Plus، نصيفطها فيها. هادشي اللي غادي ندير واقيلا، حيت صراحة ما بغاش دوز ليا من الصباح، وانا مضارب معاها، كتعطيني شي مرات erreur erreur erreur، وصراحة مشى الحال. هادشي علاش اليوم ان شاء الله غادي نحاول نمشي نصيفطها غير في Cash Plus حتى نشوفوا ال plan ديال هاد المهم حتى نشوفوا ال plan ديال هاد الشركة هادي ان شاء الله. هانتوما الاخوان هادشي اللي كدير ليا. donc هادي هي الشركة، كنت باغي نصيفط معاها Ozon Express، ولكني كطلع لي erreur، ما بغاتش l'inscription دوز. هادشي علاش ان شاء الله غادي نمشيو نشوفو Cash Plus. المهم هذه هي ال commande الاخوان، هذه راه جمعتها انايا، راكم شفتوها في الفيديو ديال البارح. غادي نمشيو اليوم ان شاء الله نصيفطوها باذن الله. المهم نحاول نوريكم، الا قديت نصور غادي نصور لكم. المهم الاخوان صراحة ما صورت لكمش تما حيت كانوا غير العيالات، نمشي نبدا نصور يقول لك اش كتصور. المهم ما عليناش. بالنسبة لل commande الاخوان راه ما صيفطتهاش حيت صراحة بزاف Cash Plus زايدين فيه في الاثمنه، donc ما غاديش نصيفطها مع Cash Plus. غادي نحاول نحل المشكلة نتاع، نحاولوا نحل المشكلة ديال الاخر ديال هذه مع Ozon. شوف داك ال erreur واش شنو فيه، شنو المشكل ديالو. خصني صراحة نشوف نحل هذا المشكل هذا باش ما نعاودش نلقاه مع شي واحد اخر. هادشي اللي كاين الاخوان، هادشي اللي غادي نحاول ندير ان شاء الله باذن الله. وكما قلت لكم، هادشي اللي غادي نحاول ندير صراحه، غادي نحاول نحل المشكل نتاع الاخر livraison، حيت غادي يشكل لي مشكل من هنا لقدام. هادشي علاش ان شاء الله غادي نحاول نركز غير نحل المشكل، وهادشي اللي كاين في هاد الحلقة هادي. صراحة راني مزير شوية في الخدمه، داكشي علاش هادشي اللي كاين هاد النهار. شكرا لكم على الدعم ديالكم، وشكرا على الثقة ديالكم التامة فيا، شكرا على الدعاوي ديالكم كما قلت لكم. وهادشي اللي كاين الاخوان، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.